And his name is John C. يا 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 وش دار؟ Yo السلام اخواتي، معكم هيسوكا dans une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien. جايكم فيديو gameplay جديد. Bon، ماشي gameplay، فيديو ميم جديد، ميم رمضان. ان شاء الله تعجبكم la vidéo. ما تنساش تابوني، دير j'aime، تكيك على كلوش. ما بقالناش نلحقو 5K. Enjoy. Bon خوتي، ولينا لكم، ما نطولوش عليكم، نبداو بالفيديو تاعنا. كنت عارفوا ان شاء الله برك ال facecam ماهيش تجيني من تحت. الله اعلم ماهيش تجيني. نبداو ب la vidéo تاعنا. واش داك لعبة خشين؟ واش داك؟ واش داك؟ ها شوف شوفوا جماعة، شوفوا اللي ما ماركا، شوفوا. رايكم نتوما وشنو هو ولا وشنو هي الحاجة اللي تقدر تخلي المراة تلحق روحها باش تضرب الراجل؟ خوتي سمحولي سمحولي، هاني ماشي ليكم جماعة، سمحولي. Bonne réponse. J'aimerais avoir la bonne. يلحق روحو، ça dépend à partir du moment en fait حنا نسا يقول لك احنا الجنس اللطيف. C'est vrai, hein, c'est pas, on va dire que شوية mais c'est vrai que s'il y a un certain dépassement ou un manque de respect اللي انا personnellement qu'un manque de respect، كاين شوية السب والشتم اللي تدخل فيه، زعما كيما حنا نقولوا الامهات وكاع. انا نقدر نضربك ضرب l'autoroute. نضربك ضرب l'autoroute، راك فاهم واش عاد تستنتج منه؟ ما تستنتج والو، تستنتج والو، ما تستنتج والو. على كل حال ما باليش نكمل. Bon خوتي، bon خوتي، اللي يعرف هذا légende، هدايا جيم كاري، هدايا كوميديا من نوع الرفيع. قلنا الوقت وين المرأة تضرب الراجل. نشفى قلت نمشي وتبلاني واحد، mais تبلاني d'une manière وين سبني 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 très très très. فكرتني في تاع هذاك نلعبو ونعرف نخرا، سبني سبني ونعرف نخرا، ما فهمتش علاه. شو يخزر فيها يا جماعة؟ شوف شوف شغل هذاك تاع I will find you and I will kill you. لس العزيزة. Et je l'ai très très mal pris. Très très mal pris. زعفت بزاف، زعفت بزاف. Effectivement. وضربته هو. نكمل. ضربوه جا ولاد الحومه وسلكوا. جا ولاد الحومه يا خو وسلكوا، ضربته انا، رحت عليه وضربته، جا ولاد الحومه وسلكوا، يا استر ربي. Est-ce que c'est la solution المراة تضرب الراجل؟ قتلته بالضرب. سلكوه ثاني. تحلب تحلب الكذبة، او تحلب او تحلب لهم الكذبة تاعهم. شي دار؟ انا ثاني ضربت راجل، انا ثاني ضربت راجل. Bon خوتي، ال qualité d'image هادي في الفيديو ماشي تما الفيديو تاع الميمز هدايا جاي هكذا. دوكا واش رانا نشوفو؟ نشوفو بوليسية ومحاكمين بنادم هكذا. And his name is John C. يا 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 واش دار؟ حبس. شوفوا شوفوا. And his name is John C. What the fuck؟ وشنو هذا؟ او يا يامي القرقع. جماعة اللي ما على باليش واش صار نح ياكل فيها شعر. شوفوا جماعة، ماشي القملة جماعة، واش صار هنايا؟ رجلو كوانسات، كوانسات تاع النار. اللي ما نداروش حفلة هنا، كانوا في امريكا كيف كيف ايمان، الولايات المتحدة. وفي الولايات المتحدة نشوفوا باللي كانت جولة، ربما خداو صوره مع بعض. يا توباك والشاب حسني وسنوب دوغ من. صور مع 93. بعض، صور ايمان، ماشي غير صوره واحده. ونشوفوا هذه الجولة يعني نقدر نقولوا باللي اعمدة الراب في امريكا وفي العالم توباك يحلموا انهم يديروا ديو مع توباك. مع توباك. duo، okay. كانت جولة. What the wait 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 what the fuck. اصبر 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 اصبر. تما على حسب واش استنتجت تصاور تاع حسني مع توباك fake. Bon، ما باليش جماعة، انا ما باليش بها هادي، to be honest ما على باليش باللي fake. بصح نتوما قولوا لي في les commentaires، روحوا قولوا لي تتصور fake ولا لا. كيما كنتو تشوفوا واش هو يوري لك باللي تصويره مع حسني fake. هاوليك هذا ما بالي شكون مصور مع توباك، شغل هاوليك هذا هو شغل قلبوه برك. وهاوليك حسني داروا فيه التصوير تاع الشاب حسني، وهنايا كان هذا وداروا له الشاب حسني. To be honest شوفوا توباك وكيف كيف على بالك هادي تبان réel، هادو ما يبانو réel، واقي ال fake تاع الشاب حسني ما باليش to be honest. So قولوا لي نتوما في les commentaires. ربما خداو صوره مع بعض. صور مع 93. بعض، صور ايمان، ماشي غير صوره واحده. هذا ما فهمتش، قد ما يديروا قد ما نضحك اكثر. المهم جماعة قولوا لي عليها، عاودوا كونفيرميو لي عليها. لا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله، اعوذ بالله من الشيطان. قالهم كاع على ضرب. Bon خوتي ما فهمتش واش صرا دوكا، شغل الجماعة كان جري موراهم la police، هذا خرج طل عاود ولا البوليس راح ليه. شغل هادية to be honest ما ضحكش، شغل بانت لي شغل غاضني مسكين، parce que صارت لي من قبل. لا لا غاضني باك نتوما كنتو تضحكوا بصح انا صارت لي من قبل ما قصدت. المهم يا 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 عن ارتفاع الحالات المؤكدة فيروس كورونا في الجزائر إلى 1423 حالة مؤكدة. عم فاتونا في les abonnés يا جماعة، عم تعالوا. شنو هو الحل؟ قرر الوزير الأول عبد العزيز جراد توسيع الحجر الجزئي إلى كل ولايات الوطن. هذا ويبدأ الحجر الجزئي من الساعة 7 مساء إلى الساعة 7 صباحا. شنو هو الحل؟ للجزائر رسالة من عندي، زوجوني فاطمة. سنة سعيدة. دوك bon باك هذا هو اللي سلكنا من كورونا، كنزودو له فاطمة. Anyways نكملو. أقسم بالله حتى تروح عليكم كورونا ما تبقاش في الجزائر، راني تنقسم بالله العلي العظيم. ها هو الحل، ها هو الحل. أنا زوجنا هاي صاي. دوكا واش حيدير لنا؟ باش نقصو ال casque باش نسمع له. Bon ما باش اذا فهمتوا واش قلت، نقص ال casque باش نسمع مليح. دوكا la logique من راهي نقص ال casque باش نسمع، ما يهمناش خوتي. المهم نكملوا مع بني ملالة وتزوج، دوك واش يدير لنا؟ Moments later. راني خايف برك من الغناء تاع ال copyright، هدا واش راني خايف كاع في حياتي. اي تسقمت الارض، اي تسقمت، تعاود شغل العود ولا كلش، فاهم كاع ولا الله. حبس حبس، او ولا ال zéro، ها كورونا وقص ولا ال zéro. هذيك ربحت l'équipe nationale. يو شوف شوف. شو الشيخ هذا؟ عاملك الاطباء. ما تخدموش بيا memes هذا هو الطالب الواحد كما يقولوا، ما تخدموش بيا memes. Bon خوتي لحقنا la fin تاع la vidéo، ما تنساش t'abonner، دير j'aime، تكليكي على la cloche، ما بقيناش على 5K. ايا peace. I ever even tried to put up.